وصلت واحد الحصله ما كانش خصهم يشوفوني. كان غادي يسكت لي القلب ملي شفت وجهي الحقيقي في السمارت فون. قلت يمكن الا رجعت صورتي الحقيقيه في البروفيل ديالي نرجع كيف كنت. لاباس رجعت لحالتي الحقيقيه. شاد الدخان هذا؟ شاد الجيران لاحوا لي شي حاجه من تماك ما عرفتش بابا. انا خفت انا يخرج. شكون يا ولدي؟ شكون اللي لاح لي شي حاجه؟ شكون؟ بابا كان واحد الراجل شعره طويل وعنده بحال اللحيه هنا. ناضت القيامه فوق السطح والدار داروا فيها فيلم هندي. ما تسوقتش ليهم، كنت كنفكر غير في اللي جرى ليا. خاصني نطيح على الشيباني مول مواقن. تسخسخت مزيان باش نلقى لا دريسه. بالحق لقيتو ساد، وانا نسول واحد السيد على الشيباني هو يقول لي ما عمر ما كان شي حد هنايا. باين القضيه حامضه بالبيان. وهاني تاني مع محاني في الكليه. احسن وقيته عند مدام المخنتر هي فاش كتبدا تبهدل فيا. تلميذ القدوه، التلميذ المواظب، التلميذ اللي كيخليني كل نهار نوض ونجي نقري، التلميذ اللي خصكم كلكم تشوفوه وما ديروش داكشي اللي كيدير. تقدم ملموس. 3 sur 20. Revenons aux choses sérieuses. Anissa, très bien. 16. Ryan, 19. ما فهمتش كيفاش كيجاوب مزيان وهو عطاها غير التركيل مع الدريات. شوف كي كتضحك ليه انيسه، نعطيني نص في عمري ونكون في بلاصتو. في البيتزيريا عقلي كان غير مع داكشي اللي طرا ليا في السطح. ديك القوه الغريبه وشنو هما لي ريسك ديالها، كيفاش وقع داكشي. يلا سير يلا. مع خديت بوز جديده وليت انجوانيابل. خاصني نمشي عند موحى باش يلقى ليا شي حل. فرقت كاع لي بيتزا وبقى ليا غير موحى. الاسبوع انا كنعيط ليك والتليفون ما كيشلش ليا. بدلت التليفون ومشيت شريت من درب غلف وبدلت النمره حتى هي. هاك شوف اجي عندي نوريك بورطابيليتي كي داير. بورطابيليتي شوف لا بورطابيليتي. وهنا فهمني باللي واخا نبدل لوبيراتور نقدر نحافظ على نمرتي القديمه. صافي شكرا الله يعطيك با موحى. ما تنساش البيتزا من هنا ساعتين. صافي كون هاني ما تخافش. راه كيجيني الجوع. كان خاصني غير نمشي لاجونس باش نرجع نمرتي القديمه. داير فيها طيح ياك، ولكن بلاتي دابا تشوف. بغيت نجرب التليفون مره اخرى ولكن كنت مخلوع. ناري ونتقلها ونسيف شي سيفه محرتكه، ولكن اللي ليها ليها. كل شي داز بخير، كل شي تباض فيا. ميت بوكوس، الشعورات والزعورية. Hey, do you have a fire? Lighter. No, I'm not smoking. You're not smoking? I'm not smoking too. What's your name? I'm Jesse. Where do you come from? From Miami. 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 What are you doing in Morocco? Traveling. Traveling? Working? Going around. Oh, okay. Traveling in Morocco. القضية دغيا Don't speak تفرشات. very well English. الانجليزية ديالي A little ما bit. تشري لي حتى كبالة في ميامي. Whatever. ويلي ما صدقاتش. ناري قفرتها، نسيت ماريو. بقيت تابع انيسه حتى نسيت نرجع لسيفتي الحقيقيه. ما نعاودش لكم فاش ماريو لقى بنادم زعر كيتسركل ليه في وسط البيتزيريا. تهلا فيا.